يم المركز، سيارات تطبق يم المركز، سواء المركز على مود يبقى الشارع مفتوح. احنا غايتنا انه ما نريد اي عرقلات للمواطنين. حتى هذا راح نصوره. حتى ذول. اي والله بارك الله فيكم. تتعاونوا، كيف تتعاونوا؟ احنا الامور ماشية بصوت. جزاكم الله خير. تترزق والعالم تروح تجي وياها. جزاكم الله. نريد يم المركز سيارات وشغلات على ان شاء الله. تمشي الامور. الله يبارك فيك. مرتاحين، الطريق مفتوح لنا، شغلاتنا نخليه مفتوح. السلام عليكم سيدي. الله يسلمك سيدي. شارع زين مفتوح، ولا كل شيء نغلق كله ونخليه الحمد لله والشكر لك على التطبيق جوا وناس مرضى دائما الصحة والحمد لله. ان شاء الله بارك الله فيكم. انتم تتعاونوا ويا الشرطة، لا تتعاونوا ويا الزلامير، الامور تمشي بصورة صحيحه. يروح على الدائرة والصحة، يروح على الدائرة وراح الطريق مفتوح، انتم تتعاونوا ويا الشرطة الموجودة المحلية هناك وتبقى الامور تمشي بصورة صحيحه. ان شاء الله. السلام عليكم. سيدي العزيز، هلا مرحبا. السلام ورحمة الله وبركاته. فتحنا الشارع، شفنا الوضعية المنطقة، وسبب البلدية بلغت ولازم نخلصها فيها منها كلها هاي النقطة، على مود ما قصدي الشارع. الله يبارك.